Hello les chéris, j'espère que vous allez bien. غنتلاقاو فيديو جديد هذا النهار. En fait انا غادي دابا كنت غادي للدار وشو انا قلت نو ما ندخلش دابا للدار باسكو جي انفي ولا خاصني جوج حاجات. اولا خاصني كبيبطات هكا اللي يكونوا رقاق شويه ماشي غلاض وماشي رقاق، المهم اللي نلبسهم هكا ترونكيل. دايوغ هذا من عند بي ام. اي شهوتي فكار، شهوتي ندير نعكر فمي. اي الوغ ما بقاوش عندي عكاكر، وليت كنشري كلشي كلوس وجي اونفي ان تروك رابيد. دايوغ اللي كنت دايره هاد الصباح كان زوين ورابيد اي مينياتور. وفي كو باغيه دو ريفيرونس ديال ماك قلت اجي نمشي نشوف عند ماك واش غادي نلقى لي مينياتور تاع العكاكر اللي باغيه فيلفيتا تيدي ولا كاين دا سيكسي ومير ام او اش ار. دونك هادو هما لي 3 اللي باغيه، وقلت اولي غنشريهم فول سايز اي سي سور العكاكر ما كنكملوش فيو كان عندي بزاف. غادي ناخذ لي فيرسيون ميني اي ان بتي باساج. المهم هانتوما معايا هاد النهار. ابخي جايه عاوتاني وكنشوف التفارق، بديت كناكل التفارق. انا قلت ليلى اغيت ما تاكل التفارق وفازي ندير دي سوان ليدي. اي جو بونس انا ان فيت كاين شي حاجات اللي لي فيديو هما اللي كيشجعوني انني نديرهم. تنقول فازي ليلى غديرها باش غادي تفيلمي. دونك هاد النهار نتوما معايا غندير هادشي باش غنفيلمي. بون لي شيري دائما كتسولوني على بيجامات دياولي. انا دابا باغازار جيت لومن سيكريت اي الوغ دايرين على اون سيليكسيون، دايرين موان 50% موان 30% على لي بيجاما. فوالا ميم دايوغ لي زونسومبل اوسي. دونك سي با مني هاد لا فيديو سرا بوستي واش غادي يكونوا مزالين. انا جادور لي بيجاما هكا، بيجاما روب كوم سا. عجبتني حتى هادي، فوالا هادي زوينه. وهاد لو تيسيو هذا فريمون تيكون سخيخن. مي انا ملي كتكون كاينه موان 50 ما كناخذش موان 30. It's all the same, how some things never change. I couldn't stop and say no. It's all the same, you won't take the blame, even when you are blowing up. Oh my, you're my broken love. Nobody's gonna save enough. Oh my, you're my broken love. So come on, let me show you. دو بول مي صراحه غير خديت حيت خاصني مي ماشي ابيي، سي جوست بازيك. مي بون سي با غاف. ندخل للدار ونوري لكم كاملين، نوري لكم داكشي اللي شريت كامل، نوري لكم كاملين. مي افون غادي نمشي عند ماسيمو ندير دوره. دوماج هنايا ما كاينش مونغو، مي فوالا سا اوتي بيان. حيت ان فيت لي شوميز بعدا ديجا زارا قهروني بلي كروب توب. اون ديري كو كلشي كيلبس لي كروب توب الوغ كو نو انا ما كنلبسش لي كروب توب. Alors je vous présente هاد الطريق هادي كنحماق عليها بور لا سامبل غيزون كتجيني فحال الطريق تاع ما بين موزر وافران. ملي كتكونوا غاديين والشجر هكا مشدودين وكيكونوا هادوك الناس اللي كيبيعوا الخضره في هكا على جنب الطريق ولا شي حاجه. فوالا انا بوما فوق ما كندوز كيجيني هاد لو سوفونير هذا قبالتي.
عاد داخله كتخشوني دابا جايه في الطريق وكنقول شنو غندير العشاء شنو غندير العشاء. فرانشمون جو سي با غادي نطيبو بوتيتر بحثت لا سوب بحثت سوب وكيش داير كنت دايره لايف مي هاد النهار صراحه جو سي. المهم ملي ندخل الكوزينه غادي اي فوالا ها شنو شريت من عند اش ام. بون جو مونطخ هذا مون كود كور هو هاد الكبوط هذا هكا بيض. هانتوما شوفوا التوب ديالو كي داير فريمون رطيط بزاف. دونك فوالا هذاك سا كوت 25 اورو. دونك انا فيو كو عارفين لا تاي ديالي دونك انا خديت اكس مول voilà XS et vraiment que j'ai très joli porté. J'ai pris هاد لو فير حتى هو كيجي زوين وهذا خديتو هكا بالكل طالع vous voyez فيه الكل هكا شويه طالع وجاي من هنايا ديك لي مونش. نوريكم هذا القمت هذا غيبان احسن صافي ديك لي مونش شوف سوري اللي كيجيو ما كيجيوش ضيقين من هنايا كيجيو شويه واسعين. خديت لا شوميز. Donc la chemise elle est juste vraiment une chemise basique de chez basique. C'est tout simplement شهوتي بحال دابا نبقى لابسه هكا كبطه ديال الصوف وتكون تحت منهم شوميزه الا كنت لابسه هكا بيض تكون هكا بالزرق هكا غيي ولا انا نوريك الكبوط اللي خديت معايا. دونك هذه هي الكوت باشا ب 15 اورو لا تاي 38 مي فرانشمون كنشوفها كنقول جاتني شويه واسعه حيت انا ضعيفه من الفوق. دونك جو بونس ولا سي با غاف باش يجيو هنايا صدايف على لا بواترين. اي بور فينير من عند اش ام خديت هذا لو بول هذا كو جي بوكو ايمي. اي هذا دوفيس هو اللي غادي يلبس مع لا شوميز حيت هذا فيه ان كولفي من القدام اي ان كولفي من اللور. اي فوالا سا كوت 20 اورو فريمون با شير دو تو. اي سي بور لا بروميير فوا اللي كندخل عند اش ام وكنلقى شي حاجات اللي يعجبوني. هادو من عند اش ام بحال اللي قلت لكم اي فريمون الثمنات ديالهم جد مناسبه. غير نوريكم زغا ونقول لكم شنو هي لو بلان اللي كاين ولا لي ميزه اللي كاينه عند اش ام. الوغ هادو من زارا اي سا كوت جو بونس 20 اورو الواحد. يس 19 اورو 25. هذا سي ان بول فريمون بازيك ديك لي بازيك ديالهم راكم عارفينهم. فيه هنايا غير هاد التويشي هادي هنايا هكا في الكمام كي بون تري نورمال. اي خديت هذا في لو بيج اي سا هذا جيزيت فيه واش غادي نخليه ولا ما غاديش نخليه. ان فيت خديته هانتوما الحوايج نتاع زغا بحال دابا باغ اكزومبل هذا واخده فيه الام هو بادي جو سي با باش بادي باكس اس وانا خديت فيه ام لانهم قتلوني كيديروا لي كروب توب بزاف الكباب القصار. دونك هذا ام وجاني يلا غادي يجي يلا غادي يكمل لي غيوصل لي حد كلشي. دوكو خديت ام وما قيستوش. اي في هاد اللعيبه هذه في الكمام ما عرفتش واش عجبتني ولا ما عجبتنيش. عرفتي ملي كتشريو الحاجه كتعرفوها ما كتعرفوش واش عجبكم ولا لا. بان سي لو كا بوغ هاد الكبوط هذا. الوغ بوغ فيني خديت من عند ماك دو روج على ليفر واحد راه بقى في الطوموبيل دونك غتشوفوه ان شاء الله في شي فلوغ واحد اخر ولا شي حاجه. وخديت هاد لا ريفيرونس هادي سي با واش تبان لكم. دونك سي مير سي ام او اش ار. اي قلت هانتوما غادي نشري عكار كبير فيو كو عندي العكاكر بزاف غادي نشري اون مينياتور. دونك هذا ساكوت 10 اورو ولا خديت لو غران فورما ديالو ساكوت ب 20. هنا نوريكم لو غران فورما كيفاش يكون داير. اجيو معايا بي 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 باش تشوفوا الشرب كامل كي كاين العكاكر. فوالا بحال دابا باغ اكزومبل هذا ماك كبير دونك هذا ساكوت 20 واللي حداه ب 10. وفوالا قلت بما انه عندي العكاكر بزاف دونك جي سا اي جي تو سا هنايا. قلت زعما لو بلو جوست فيو انني باغيه دو كولور غادي ناخذ ديك لي دو كولور اون مينياتور. اي فريمون هاد اللون هذا فوالا واش كيبان. فوالا شوفوا هاد اللون هذا الي تري جولي باقي ما جربتو فمي يلا حليتو عاد دابا عاد. الوغ من عند وومن سيكريت خديت هاد البيجامه اللي كنت وريتكم. هانتوما فيها هاد لا بتيت دونتيل هنايا وفيها لا بتيت دونتيل حتى في الرجل نتاع السروال. فوالا دونك هادي سيتي اون هيستوار ديال 19 اورو. فوالا ها لا بتيت دونتيل اللي قلت لكم عليها elle était à moins 50%. دونك خديتها تقريبا 20 ولا 19 au lieu de 40 ولا 38. نسيت الثمن غيال. لا روسيت ديال العشاء ديالنا نتاع هاد النهار elle est très سامبل. جو سي با واش فايت لي بارطاجيتها معكم ولا قبل مي ولا لا مي ان توكا غنبارطاجيها معكم هاد النهار. سي كندير هذا ان غولو دوبرجين دونك كناخذوا الدنجال الباذنجان. مي انا ابري غنمشي لكم ايطاب باغ ايطاب باش ما نتلفوش. دونك غير خصنا ثلاثه تاع لي زانغريديون غير خصنا الدنجال غير خصنا بطاطا وغادي خصنا مطيشه. الوغ اول حاجه اللي كنبدا بها هي بطاطا اللي كنجي كنقشرها بيان سور وكنقطعها هكا كاريمون سور 2 ولا سور 4 وكنديرها تسلق في المليحه اللي ديجا نكون انا سخنتها ودرت لها الملحه درتها تو سامبلومون ملحه
الملح. من بعد غنجيو للدنجال ديالنا وغادي انا اون فيت كنزول غير شويه لابو فريمون شويه نتاع غير من جهه وحده باش من ديك لافاس اللي كنديرها ما كتجيش فيها جلده بزاف. مي هاد النهار ما بغاتش نزول بغات تحشمني معاكم. هي غير ديك لي كوتي اللي تيكونوا عندنا. اي الوغ كنجي وكنقطعها هكا شرائح ولا دي ترونش. انا كتجيني بيزا ملي كنبقى كنقول شرائح وداكشي كامل كنحسب راسي شوميشه. كنقدم دوزن فوالا. حاولوا ما يكونوش غلاض. هادي بحال دابا هادي لسه شويه غليظه. اسيو ما يكونوش غلاض. دونك غنحاول نرقق يدي. entre temps درت زيت سخن. دونك غادي نقلي لي زوبرجين ديالي فيها. الوغ لي شيري ابري غادي ندوزو لاصوص طوماط. بالنسبه لاصوص طوماط اللي كنديرو انا كناخذ هذوك لي طوماط اللي تيكونوا ان كونسير اللي تيكونوا هكاك مقطعين دي بتي مورسو. كنزيد عليها زويته بلديه ولا زيت العود. وانا جادور المذاق ديالها دونك انا كندير ا فولونتي مليحه بيان سور. غادي نزيدو شويه ديال الثومه فوالا اي شويه ديال الابزار. يمكن لكم ديروا فلفله حمراء وكمون. مي انا صراحه جو بريفير جوست كوم سا بون باش ما نجيبهاش بحال كبسه بمطيشه. ويمكن لكم ديروا شويه تاع قزبر ومعدنوس هو اون بليس. لي بوم دو تير ديالنا هما دو تسلقوا اي فريمون كنخليهم مسلق مزيان باش كنجي وكنمعكهم هكا بالفرشيطه بحال اللي شتيو اي فوالا. فساعتهم كيتمعكو ما كيجيوش صعاب. بيان سور هادي يمكن لكم ديروا لا بيوري دو بوم دو تير ديروها في تيرموميكس. مي فوالا انا هاد لا روسيت جي لابيتود انني نخدمها هكا دونك بقيت غاديه فيها بحال هكا. الوغ اون فوا معكتها مزيان كنجيو كنزيد لها شويه ديال الفلفله حمراء كمون. انا كمون كندقو في الدار دونك كنصوبو انا بيدي. مي هنايا جي لامبريسيون ما دقيتش مزيان اي بيان سور مليحه فوالا. لاصوص طوماط ديالنا هي تحمرات. كنجيو كندير يلاه لا مواتي ديالها هي اللي غادي نجي وغندير هنايا في المول. غادي نيطالي كوم سا. ديروا الفران ديالكم يسخن. انا كندير له 200 انتر 200 و 220 درجه وكنشعلو الفوق وتحت. انا كلشي طايب خصو غير فريمون يكون سخن باش كنديرو ان بوتي غراتيني سوا بوغ شنو. كنجيو كناخذوا لي زوبرجين ديالنا البطيطه ديالنا اللي درنا كنجيو وكنلويو لو غولو تو سامبلومون فوايي. اي غنزيدو هنايا ديك لي طوماط اللي بقاو لنا كنديروهم من الفوق تو سامبلومون. بون دابا راه خاويه كنغسلهم هنايا في لافيسيل وشي فوايي. دونك ما اون فيت ما مونطريش بزاف مي تو لي سون انهم يدمين. دونك قلت اوكي ها حاجه وحده اخرى لافيسيل.
ايناس مشات لها J'ai la voix cassée. J'ai la voix cassée. J'ai la voix cassée quand je parle. حليبه سخيخنا ومعلقه ديال العسيله حره. J'ai la voix cassée, mais pas quand je parle tout seul. يلا سير. J'ai la voix cassée. الوغ نعاود لكم بحال الخرافه. مادموزيل كيكا. Mademoiselle Inès, elle boit du مادموزيل ايناس كتشرب لو لي ديالها. café. Du café, waouh! Bon, mais en fait, ce que je voulais vous dire, c'est que, en fait, tout simplement, c'est, elle dit, une semaine, je pense, ou deux, je pense 2 semaines, j'ai défilé la couche le malade, je suis dit, non, maman, je veux pas mettre la couche. Ça fait, donc elle était prête, تناسب les couches بالليل. انا franchement c'est pas قلتها لكم فيديو ولا قلتها في لايف، mais انا ما كنتش قادة انني نزولها لا كوش حيت ما قاداش انني نفيق في الصباح، و اون جينيرال كنفيق معطله جونغ كنوصلها حتى لاخر اللحظه. هاي الناس نتاع الكافي ولقى فريمون داكشي الفراش فازو وخصني ندوش وداكشي كامل. فوالا المهم ملي دارتها قلت اوكي سي بون elle est prête انها ديرها. sauf que pendant la semaine il دازت vraiment presque chaque jour ou un jour sur deux ça fait كدير بيبي في الليل. du coup البارح واليوم درت لا كوش. Elle va tout boire, j'en suis sûre. Ah. Elle n'a pas tout vu. Donc voilà, قلت لكم قلت يمكن elle n'est pas prête دابا مع البرد مع changement de climat مع elle va avoir bientôt un changement في la routine ديالها et tout. donc tu veux un autre عندها un changement et surtout le problème je pense واش كدير بيبي c'est que مازال كتاخذ البيبرون ديال الحليب ملي كتجي تنعس et en fait كتدخل للطواليت كتمشي لبلاصتها كتاخذ البيبرون ملي كتسالي البيبرون كتعاود تمشي للطواليت عاوتاني كتجي لبلاصتها وكتدخل. Elle a pas fait pipi parce elle a pas fait pipi parce qu'elle avait enfin elle a fait pipi dans son lit parce qu'elle a bu son biberon mais elle a pas fait pipi après. Je lui ai demandé, elle a dit non. فوالا دونك شنو باش ما كتبغيش دير بيبي من بعد البيبرون ولا كتقول لإيناس تعطيها بيبرون ديال الماء. وفوايي دونك كتكون عندها لا كونسوماسيون تاع الليكيد مجهده بالليل. بي فوالا دونك هادشي اللي كاين. جو بونس غنحبسوا لا فيديو ديالنا. ايناس كتنشوي على الحليب. هاي دونك غنساليو لا فيديو ديالنا هنايا. بون شتيو هذا حيت واحد النهار بون النهار يلاه هو البارح فيو انها كسيرات عليا اشاك بيبي لو لي دونك ديك لو بروتيج ماتلا نتاع ايكيا كنت درتو يتصبن ديكو كنت نسيت ما يبسوش وكان خاصني نعسها اي وقع لاكسيدون ديكو جبنا هذا باش من بعد ما غسلنا الماطله مسحناه وديك الشيء درناه يبس. ميرسي ايناس. بريف المهم سور سو غنحبسوا لا فيديو هنايا. هادي تسعود دونك وانا غادي نمشي غنتلاح قبل لا تيلي غندير نغسل وجهي رابيدمون. المهم بيت روتين رابيد اللي ما جو بونس با تبدلت على لا ديرنيير فيديو وغنتلاح قبل لا تيلي وغنعس حيت ما كنتعداش العشرة ديال الليل. بي فوالا دونك جيسبر هاد لا فيديو دي ما كانتش طويله كيل فوز ا بلو. جو فو دو غرو بيزو ونتلاقاو فيديو جديده ان شاء الله نهار الحد.